السلام عليكم. كاين واحد défaut في ال Kangoo حبيت نقسمو معاكم. Bon، الاخرين تاع كي débrancha les fiches، هذا كانت عنده fiche مقطعه، ريقلات la fiche، même يكونوا الخيوط مقلوبين تريقلي la fiche، تمونتيها يطفى لك لهنا. المشكل اللي هو عنده واش يقولوا له permanent pression suralimentation، هذه راهي تقول non plausible، تسمى هنا ال capteur ماهوش يقرا. لو كان ندخلوا les valeurs، هي باش تعرف الحقيقه تدخل les valeurs. علاش قالنا non plausible؟ كي يقول لك non plausible تسمى مانيش قادر نقرا. تما تدخل les valeurs تشوف الا ماهوش يقدر يقرا لتحت الفوق، accélérer وشوف. دوك هكذا la fiche هي مديبرونشيه ويخرج لنا injection contrôlée. هنا تروح par défaut، ايوا دقيقه ندخل ونعاود نولي. هكذا قلنا ال fiche كي راهي مديبرونشيه، هاي ليك تمشي par défaut. الطوموبيل عندها programme واحد اخر يمشي كي تكون ناحيه fiche، تاكسيليري يطلع عادي. انا اكسيليري دوك هنايا يطلع عادي. شوف معايا يطلع عادي كاع. وشنو كي تعاود تولي ralenti تقعد شايده فوق ال un شويه ومن بعد باش تطلق. Voilà، هذه كي يكون fiche مديبرونشيه. لو كان نبرونشيو ال fiche ال fiche ما يتفاصلش، يخرج anomalie. دقيقه دوك هنا حنبرونشيو ال fiche، شوف كي يتبدلوا les valeurs. يا الله يا كريم. Voilà تبرونشات ال fiche والصرا ال pression suralim. هنا عندنا باش نتفاهموا هذه شحال لازم تكون وهذه شحال راهي. شو شحال راهي في ralenti 1400 وتاكسيليري تريح 1400، خط مستقيم ما يزغطش. هنا كاين anomalie، soit الخيوط تقلبو soit ال capteur ماهوش مليح، ماشي تاعها، ماشي كي تجي affaire خيوط، خاطر هذا عاود ال fiche بالك affaire خيوط. دوك نريكليوها ونوليو معاكم. هنا مور ما قلبنا الخيوط، شوف دوكا راحت الجرافيك 2500 قريب 2500. La pression suralim باش ما تكلخلكش au ralenti ما تكونش كيف كيف، زعما كي تاكسيلي هكذا ماشي au ralenti، à l'arrêt، à l'arrêt كيما كنتو تشوفوا تطلع 1600 ولا صح الفوق دائما تطلع فوق ال 2000. علاه؟ راك لتحت تبع la position la consigne، صح كي تخرج طريق، خرجنا طريق طلع 2500 قريب 2500، la consigne قريب 2500. المشكل وين كان؟ الخيوط منفرسيين، كانوا منفرسيين زوج خيوط هدايا مع لاخر، automatiquement تخرج anomalie، تسمى ال signal non plausible. بنادم يديرها في راسو، هو عباره عن ال capteur ماهيش تزود la valeur تاعو normal. كيما هذا كيما شفتو مع الاول 1400 يريح fixe 1400، même في ال ralenti على l'accélération يريح 1400 التحتاني. تما صرا خلل، ال calculateur détecta بلي كاين خلل، شعل لك anomalie ويقول لك signal non plausible. يقدر الحالات هذه تقدر يصرا capteur موسخ مبوشي كاع يخرج لك non plausible، يقدر capteur عيان يخرج لك non plausible، يقدر câblage مقلوب يخرج لك non plausible. تسمى شحال من حاجه تخرج لك non plausible. ان شاء الله تكون المعلومه وصلت، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.